هلا صار وقت اخرب العلاقات بينك انت ولولو. لا ايوه والله ما حزرتك. نسيت. لا لولو لولو. شغلي اغاني. عادي، شو بدك تقولي لي؟ لا لا اكل. طيب بس شو؟ حطيتني مشغول. Again. لا، again. حكي حدا، استنى. الو. الو. هلا. كيفك؟ اشتقت لك. شو عم تسوي؟ شو عم تسوي؟ عم سوي كيك. صح. شو صح؟ جوعانة. تعي كلي. اجي لعندك اكل؟ ايه ايه تعي. بس ما بحب اكل. نعم؟ ما بحب اكلك. لا الله يسامحك. مو طيب. ايه؟ شو بك نانا كل مرة عم بصير بطني يوجعني. نعم؟ بطني بصير يوجعني. عن جد عم تحكي؟ كذابة، هذيك المرة زبيب زبيب ما بحبه، مو طيب. نانا ما عم تحكي ملين. الو. معك معك. ايش لك عم تحكي نانا، شو في؟ عادي، شو يعني؟ هلا اكلك بوجع لك بطنك؟ ايه. خلص طيب ماشي، اطلب لك شي شغلة. استني شوي، استني استني، اجي اجي. طيب بطلب لك بطلب لك، ليش معصبة؟ شو لا لا لا. خانقة معلي؟ بس هلا الك اكل هلا. هلا okay بطلب لك. انتي، أنا انتي. دغري هلا. الك. شو؟ اكل اكلك. اكلي اللي عاملته؟ ايه. خلص طيب. بس بخاف استفرغ. طب ما هو عم تقولي بطنك عم وجعك، شو اسوي لك طيب؟ وين ليه؟ لا wait stop، لولو لولو stop، والله ما بقدر، انا اسفة والله بقلب على اليوتيوب، والله بقلب. حيوانة نانا. يس. والله ما عم تبكي. انا قلت عم تقولي اكلك بوجعني بطني. كولا يعني انت بتصدقي؟ لكن المشكلة انا هذيك المرة اخر مرة قعدت اتذكر اخر مرة لما عملت شاكرية وكبسة. كان بشهي والله. وما اطيب وما والله sorry sorry لولو، والله بقلب، هاي الكلبة. ليش عم تبكوا يا جماعة، شبكم؟ والله ما اصلا انا بقلك حاطه سماعات واللي بتقلي عليه بقوله انا مو سامعتك. قولي والله. والله فعم تقلي هيك اشياء وانا ما بدي اقول، ما قدرت استحمل صراحة اكمل. يلا يلا جايين ناكل عندك هلا. والله والله عم مقلب، ها والله. قولي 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 يحطوا له like و subscribe. يلا ما تنسوا تعملوا like و subscribe على القناة للانا ولين، واحلى مقلب بلولو صار. مشكور. يلا bye. Bye. ما قدرت استحمل، انت حيوانة. انا بتخربي علاقات.